ليه عندنا هالربط بين الفيدرالية كنظام والتقسيم؟ ربط الفيدرالية مع التقسيم هي أفكار شمولية ورثناها من البعث. أنتم عم تطرحوا الفيدرالية. نحن في عندنا مشاكل بنيوية بنشأة الدولة اللبنانية. المؤتمر الدائم للفيدرالية، مين أنتم؟ نحن مجموعة ناشطين، ناس من خلفيات حزبية متعددة.